بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بالجميع. موضوع هذه الحلقة كيف نتعامل مع طيورنا في مرحلة غيار الريش، وكذلك سأجيب عن أهم الأسئلة المتعلقة بفترة الغيار أو القلش. فبالنسبة لطريقة تعاملنا مع هذه الفترة، فكما هو معلوم أن جل الطيور تكون في هذه الفترة منهكة ومعرضة لجميع الأخطار، لذلك يجب على المربي الحرص على عدم إصابة الطيور بأي مرض كما كان نوعه، لأن مناعة الطيور تكون ضعيفة، وأي مرض يصيبه في هذه الفترة يرضيه قتيلا، وحتى العدوى تنتشر بسرعة بين الطيور. لذلك يجب الحرص على نظافة المكان وتغيير الماء أكثر من 3 مرات في اليوم، وإبعاد الطيور عن التيارات الهوائية كالنوافذ والأسطح وغير ذلك، وتقديم إناء الاستحمام يوميا، وتقديم الغذاء المتوازن الغني بالفيتامين والبروتين والدهون والكالسيوم كي تمر هذه الفترة بسلام. أما بالنسبة للإجابة عن الأسئلة، سأجيب عن 6 أسئلة شائعة. السؤال الأول: ما هي فترة غيار الريش؟ فترة غيار الريش هي فترة يمر بها الطائر وتكون صعبة جدا وحرجة، لأنه يقوم بإسقاط الريش القديم وتغييره بريش جديد. السؤال الثاني: متى تبدأ فترة غيار الريش؟ فترة غيار الريش ليس لها وقت محدد أو تاريخ معين، فهي تعتمد فقط على المناخ. ففي بعض الدول يكون فيها الجو حار جدا، فعادة تدخل الطيور في مرحلة الغيار بشكل مبكر في أواخر شهر ماي وبداية شهر يونيو. أما بالنسبة للدول التي يكون جوها معتدل، فعادة ما تدخل الطيور في مرحلة الغيار في شهر يوليوز وغشت، لكن كحد أقصى هو منتصف شهر غشت أو أواخر شهر غشت. فإذا لم تدخل الطيور في هذه المدة لمرحلة الغيار فهناك خطب ما. بالنسبة للسؤال الثالث: هل ممكن أن تتزوج الطيور في هذه الفترة؟ الجواب وبكل بساطة لا، لا يمكن. لماذا؟ لأن الطيور تكون مرهقة، مما يجعلها تستنزف كل قواها من أجل إسقاط الريش، لذلك لا ينصح بالتزوج في هذه الفترة. السؤال الرابع: ما هي فترة الراحة؟ فترة الراحة هي عندما ينتهي الطائر من غيار الريش ويخرج من هذه الفترة ويصبح منظره جميل وريشه أنيق، فهناك بعض المربين يظنون أنه انتهى ويقومون مباشرة بتزويجه، وهذا هو الخطأ الشائع، لأن الطائر يكون بحاجة ماسة لتصفية الحنجرة والمنقار وبداية التغريد. لذلك عندما ينتهي من الغيار يجب أن نعطيه على الأقل 6 أسابيع إضافية قصد تصفية الحنجرة وإرجاع ما ضاع منه وبداية التغريد، كي يكون جاهز في الموسم المقبل ويكون ذو إنتاج جيد. السؤال الخامس: لماذا لا يغرد الطائر في فترة غيار الريش؟ فالأمر جد عادي، لأن الطائر يكون في هذه الفترة في حالة خمول وكسل، وتكون نفسيته سيئة وطاقته منهكة، لذلك لا يقدر على التغريد. السؤال السادس والأخير: هل من الضروري عزل
الذكور عن الإناث في فترة غيار الريش. نعم، يستحسن عزل الذكور عن الإناث وكذلك الفراخ، لأن هناك فراخ تكون قد انتجت في شهر يناير، وفي فترة غيار الريش يكون عمرها 8 أشهر، لذلك هناك بعض الإناث ستقوم بالتزاوج مع بعض الذكور. لذلك في فترة غيار الريش يستحسن عزل الذكور لوحدها والإناث لوحدها والفراخ لوحدها. هذا كان موضوع هذه الحلقة، والسلام عليكم.